شمخت على هم الزمان تنادي من ذا يمس بما يقول جنابي. أنا شامة للعز مهما مر بي من حادثات أو جليل مصابي، من حادثات أو جليل مصابي. في الغبشة تزوي ابتدائيتها، فيها لأهل الضاد خير رحابي. نورها علي شهوا قائدا لها، فخر الجميع بعزمها الوثابي، فخر الجميع بعزمها الوثابي. ومعلمات رافعات مجدها، فلهن كل الشكر والإعجاب. لغة العروبة هن من يحمينها، حتى تظل بحسنها الخلاب، حتى تظل بحسنها الخلاب. قالت لهن الضاد إني ها هنا أتلو بيانا يا أعز صحابي. كل اللغات إذا تقادم عهدها، هرمت وآذن مجدها بغيابي، هرمت وآذن مجدها بغيابي. حاشايا رغم أنوفهم فجدائلي سود، وإني في أعز شبابي. هل في لغات الناس أفصح لهجة مني وأكثر دقة بخطابي، مني وأكثر دقة بخطابي. هل في لغاتهم جميعا مثل ما عندي من الإيجاز والإطناب. أنا درة رفع الإله مقامها، حين اصطفى حرفي لخير كتابي، حين اصطفى حرفي لخير كتابي. لولا ثرائي بالبيان وفنه وبلاغة سحرت للألباب، ما صرت سيدة اللغات وأمها، ولما تسامى بينكم طلابي، ولما تسامى بينكم طلابي. فتأملوا كم من علوم طوعت لتصون أفناني من الأغراب. فعلوم أصوات وأخرى بنية، وبلاغة والنحو للإعراب، وبلاغة والنحو للإعراب. وغريب ألفاظ ووزن قصائد، ورسوم خط مبدع خلاب. وأنا لسان المسلمين أضمهم، إذ فرقوا بسياسة وهضاب، إذ فرقوا بسياسة وهضاب. لكن بريق الضاد أعمى أعين الأسد حتى شمروا لخرابي. فغدوا يشنون الحروب ضراوة، يبغون إقصائي بصوت عذابي، يبغون إقصائي بصوت عذابي. لكن جذوري ثابتات في المدى، وفروع أغصاني ترى بسحابي. أنا لأقزام الكلام ينالني، ما دمت في حفظ من الوهاب، ما دمت في حفظ من الوهاب.